مريضة شوربة إن شاء الله، كل يوم شوربة، كل يوم شوربة. أبو جميل ما بتنزل لقمة بتمه إلا بالشوربة، 40 سنة وأنا عم بطبخ شوربة، لك قريضة شوربة إن شاء الله. شو هاد؟ إيه إيه أنتوا التانيين جاي. هي فضيت لك كل الكوسايات بالبراد. ليش ما اخذتي زبديتك معك؟ ان شاء الله مفتكره رح رجع لك اياها مليانة. لك دبه حبيبتي، انت مالك شايفتيني مكسورة مجلوطه، شلون بدي اطبخ انا؟ معك حق، يلا رايحة اجيب الزبديه. ايه ام محمود حبيبتي، انت انا صبيت لك صحن كامل سخن مشان تاكليها هلا، وتركت لك الطنجره بما فيها بالبراد، خليها عندك ما بدي اياها. حبيبتي كتر خيركم وان شاء الله برد لكم اياها الهي بالافراح. يلا كل وحده تروح لجوزها واولادها. ام محمود امانه اذا اعتزتي شيء نادي لي. انا اقرب ام محمود امانه، امتى ما اعتزتيني بس صرخي هنا بتلاقيني انا على الاربعة شباكي لباكي هنا بين ايديكي. خلصنا بقى بدي ارتاح. يلا انا رايحة ام محمود، المسا بنزل بشق عليكي. ايه ماشي بتحسين انت هنا، يرضى عليكي نبي على جميل جوزك يقول له للنجار يجي يصلح لي قفله للباب. ايه من عيوني التنتين، هلا بخليه يبعث لك اياه هلا. وليش تجيبوا نجار من برا؟ ابو تحسين ما في اشطر منه بنجارة، هلا بخليه يصلح لك الباب. لك ابو تحسين مجبور، اللي كسره بيصلحه. ايه تكرم عيونك تشتغلي محرزين. يلا اذهبا كلكما الى بيتكما. يلا يلا بخاطرك بدي ارتاح انا. صحيح انكسرت وانجلطت بس بالمصاري.